هذا وقت الربيع صافي، طاح يسخن عليه الحال، غيتجاهد غيقتل لنا هاد النباتات ديالنا. ما خصنيش نخليه يبقى الربيع، خصني تبقى النبتة اللي انا باغاها، النبتة كما انا باغاها. هاد الربيع، هاد العشبه الضارة خاصها تبقى للبهيم. ايوا نحطها دابا تنديها للبهيمات ديولي. دابا غادا نستمر في الخط الاخر هكا وانا غاده. هذا هو التنقية ديال الجلبانه. دابا خاصها تبقى كي هكا، تبقى كي هكانيه، باش الا خليتيها بالربيع راه خاطر تعودي تقعد تجني المزاود ما يبانوش لك. شوف هما كيقولوا ليها، واش يقولوا ليه المزود ولا اش يقولوا ليه؟ حنا كنقولوا المزود ديال الجلبانه. ايوا دابا بحال هكا وغاديه. شوفي في هي ربيعة تحيديها ترجع جليبينه هكا نقية وزوينه، ها ما فيها والو. دابا دوك تابعها بحال هكا، الا خليتيها بربيعها راه شي ما درتيه.